أكيد أنت كمان مؤخرا مرت عليك جملة كان نفسي أعيش العشرينات بعقلية التلاتينات واللي أعرفه دلوقتي. أكيد كل حاجة كانت هتكون متغيرة. الحقيقة إن كتير جدا من الناس بيقولوا الكلام ده بعد العمر ما بيعدي والزحمة تنفض والرؤية توضح ويشوفوا كل حاجة على حقيقتها، مش زي ما بيتمنوا إنها تكون. السؤال هنا، ليه بنستنى لحد ما الوقت يعدي وبعدين نبص لورا ونقول يا ريت؟ ليه بنندم؟ ليه بنقعد نتحسر على اللي فات بس؟ ليه مش عاوزين نعيش اللي احنا فيه دلوقتي ده بعقلية اللي احنا مقبلين عليه في المستقبل؟ عيش التلاتينات بعقلية اللي انت مقبل عليه. عيش العشرينات بعقلية اللي انت مقبل عليه، وخد نصايح من الناس اللي سبقوك في مجالك بالأخص علشان ما ترجعش تندم. بلاش تعمل حاجة تقول يا ريتني ما عملتها قبل كده. بلاش تعمل حاجة تأخرك. دايما بص للناس اللي وصلوا للحاجة اللي انت عايز توصل لها وتعلم منهم. دول بيدوك عصارة مجهودهم وخبراتهم ببلاش علشان انت ما تندمش، بتوفر على نفسك وقت كتير جدا. عيش كل مرحلة بتمر بيها وبتخرج منها بعقلية الناجي مش بعقلية الضحية. الفرصة دايما موجودة، والوعي مش محتاج سن، لكنه محتاج شجاعة وصدق مع النفس. اسأل نفسك، لو أنا في التلاتينات هبص على نفسي دلوقتي وأقول لنفسي إيه النصيحة اللي حابب تقدمها لنفسك في العشرينات علشان ما تندمش في التلاتينات؟ لو أنت في الأربعينات هتقول لنفسك إيه الحاجات اللي كان لازم أعملها علشان الواقع اللي أنا فيه دلوقتي ده ما كانش يكون كده، كان يكون أحسن. اعمله من دلوقتي. بلاش تستنى لحد ما توصل وبعدين تبص لورا وتقول يا ريت. بص لقدام وفكر بعقلية الأمل في المستقبل والإقبال عليه، مش بعقلية التحسر على الماضي، لأن ده ما بيعالجش أي حاجة. بالعكس، بيعيشك في أزمات نفسية كتير جدا وبيحسسك إن أنت ما تستاهلش حتى اللي أنت وصلت له، لأن كان المفروض تعمل أحسن من كده. دايما بص لقدام واسأل نفسك هقول إيه لأولادي، هقول إيه لنفسي في المستقبل، لأن كده كده بإذن الله المستقبل جاي والوقت ما بيستناش حد. وأهم وأجمل حاجة ممكن الإنسان يعملها لنفسه هو إنه يكون أفضل نسخة بيتمنى يشوفها في نفسه، لكن دلوقتي مش بعدين. سلام.